السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أحبتي وأعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي. مستر جودة معاكم من قناتكم جودة عودة، ويسعدني النهاردة أن أنا أقدم لكم فيديو جديد من فيديوهاتنا. ولكن أحبتي قبل أن نبدأ الفيديو نبدأ أولا بتكريم الطلبة والطالبات اللي أجابوا إجابات صحيحة عن الكويز السابق. تعالوا مع بعض الأول نشوف الكويز كان إيه وإيه هي إجاباته الصحيحة. مسابقة الفيديو السابق كانت عبارة عن 3 أسئلة تصويب ما بين القوسين. عارفين الأسئلة بتاعتنا هي أسئلة أوائل طلبة، فياريت الكل يركز معايا، اللي علق واللي جاوب واللي ما جاوبش. تمام؟ Number 1 we usually go out space the night. خلي بالك هنا في أداة التعريف ذا، يبقى مش هينفع أجيب at the night. امال هنجيب ايه يا مستر؟ in the night. خلاص، يبقى لما يكون في اداة التعريف ذا هنا قبل كلمة night بنقول in the night. we will have lunch. خلي بالك من we will have ده هنا في عندي ايه؟ ايوه، في عندي simple future اللي هو او future simple اللي هو المستقبل بسيط باستخدام will، وبعدين في رابط هنا اللي هو after. ما ينفعش اجيب ماضي يا جماعه، هنا لازم اجيب مضارع بسيط اللي هو comes، او ممكن اجيب مضارع تام اللي هو has come. ممكن مضارع بسيط او مضارع تام. اللي جاوب الاجابتين حسبتهم له صح. تمام؟ يبقى هنا في دي قاعدة عندنا ان شاء الله، يعني هي ما جاتش عندنا، بس اللي جه عندنا هو المضارع البسيط. هي ان شاء الله هتدرسوها في الثانوي، وهي ان after او before او by the time تمام، او as soon as لما بتبقى في النص هنا بيبقى قبلها مستقبل وبعدها بيبقى مضارع بسيط او مضارع تام. ومعنى الجملة نحن سنتناول الغداء عندما سيأتي ابي في المستقبل، يبقى هنا استخدمنا المضارع البسيط او المضارع التام عشان نعبر عن المستقبل. طيب I prefer، قاعدة prefer كانت عندنا تقريبا في الوحدة الثانية على ما اتذكر او الاولى، مش متذكر. I prefer studying، انا بفضل الدراسة to sleeping، على النوم. انا بفضل الدراسة على النوم. خلي بالك هنا prefer بيجي بعدها verb ing to verb ing. طيب لو انا اسم جبت هنا اسم مكان الاي ان جي ينفع برضو، اقول I prefer tea، انا بفضل الشاي to coffee، على القهوة. تمام؟ بنبارك لكل احبتنا وابطالنا، ابطال القناه اللي قدروا ان هم يجاوبوا عن ال3 اسئله معا. وتعالوا مع بعض ندخل على لوحه شرف القناه ونكرمهم. وهنبدا مع اول اسم قام بالتعليق بالاجابه الصحيحه، وهو الطالب محمود شهاب. يارا تامر احمد حمدي القاهره، ريهام احمد، احمد ياسر، ايمان ياسر محمد من الجيزه، ملك اسامه من القاهره، مودة أشرف من الجيزة، سارة عبد الستار إسماعيل محمد من قنا. ألف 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 مبروك ليكوا أحبتنا، ودعواتنا ليكوا يا رب بدوام التفوق بإذن الله. فيديو النهاردة يا أحبتي هو فيديو هام للصف الثالث الإعدادي. هو عبارة عن امتحان متوقع رقم 5 من القناة، الامتحان الخامس المتوقع من القناة للشهادة الإعدادية على الترم الأول. إن شاء الله هنحله مع بعض، وان شاء الله هسيب لكم اسفل هذا الفيديو جميع امتحانات المتوقعة الباقية وكل مراجعات الصف الثالث الاعدادي الترم الاول. اكتر من 20 امتحان او 20 فيديو، للي حابب يطلع عليها هتلاقوها اسفل هذا الفيديو احبتي. وبفكركم احبتي لو دي اول زيارة لكم للقناة، سبسكرايب او اشتراك بالقناة مع تفعيل زر الجرس على الاول، ولايك وشير للفيديو، دعم لينا ودعم للقناة. وتعالوا مع بعض نبدأ مع اول سؤال عندنا، هو سؤال الديالوج او المحادثة. أمير and هاني are talking about where to spend their holiday. أمير وهاني بيتكلموا عن أين يقضون أجازتهم. طيب يا ريت عشان نقدر ان احنا نتفق مع بعض كده نعمل توقيف للفيديو، ونوقف الفيديو ونحاول نجاوب قبل ما نجاوب. تمام؟ وعلى فكرة ممكن في اكتر من اجابة تنفع في كل فراغ من الفراغات دي، فاللي حد شايف ان الاجابة اللي انا جاوبتها ممكن في اجابة تانية ما تنفع، مفيش مشكلة، اكتبوها لي في الكومنتس وان شاء الله هرد عليكم. Do you have any plans for the weekend؟ هل لديك اي خطط لاجازة نهاية الاسبوع؟ فهيقول له no I haven't، وبعدين هيسأل سؤال في رقم 1 هيقول له I have a good idea، وبعدين هيقول اقتراح كده. طيب يبقى اكيد هيسأله هنا يقول له ايه اللي انت بتقترحه، او ممكن يقول له اين يمكننا ان نذهب، يبقى where can we go، where can we go. فرد عليه قال له انا عندي فكرة جيدة I have a good idea،
بعدين قال له اقتراح كده لمكان معين. المكان المعين ده مش هنعرفه غير لما ننزل تحت. we can enjoy the beautiful scenery of وادي الريان waterfalls. يبقى اكيد هيقترح عليه الوادي الريان ويقول له let's go to وادي الريان. تمام، let's go to وادي الريان. فهيقول له هنا ايه اللي نقدر نعمله في وادي الريان. يبقى what can we do in وادي الريان. عشان تحت بيقول له we can enjoy the beautiful scenery. يمكن ان نستمتع بالمنظر الطبيعي الجميل of وادي الريان waterfalls. where can we meet. نتقابل فين يا معلم؟ فرد عليه امير قال له احنا هنتقابل في المكان الفلاني. مش هنقدر نتعرف على المكان ده لما ننزل تحت. وبيقول له at the bus stop، في محطة الاتوبيس. يبقى اكيد we can meet at the bus stop. وبعدين قال له how we will go there. كيف يمكننا ان نذهب الى هناك. فهيقول له اكيد we can go there by bus او by car او by train. اي وسيلة تناسب الموضوع ده، في اي حل ممكن مناسب. طيب السؤال التاني قطعة وفيها 4 فراغات، والمفروض ان انا هاخد 4 كلمات من دول واملأ بيها ال4 فراغات. Many people like to collect all things. كثير من الناس بيحبوا يجمعوا الأشياء القديمة. Some old things، بعض الأشياء القديمة are very expensive، غالية جدا. Some very rich people، بعض الناس الأغنياء جدا collect، يجمعوا works of space. يلا نفكر مع بعض. تمام، works of art يعني الأعمال الفنية. works of art معناها الأعمال الفنية. They often spend millions of dollars for a painting. هم أحياء غالبا often إيه؟ أيوه بيدفعوا pay، يدفع يعني pay millions of dollars، الملايين من الدولارات for a painting علشان رسمة by a famous space. أيوه artist، رسمت بواسطة فنان مشهور. These paintings، هذه الرسومات أو اللوح usually become more expensive، غالبا أو عادة بتصبح أغلى as time passes، بينما يمر الوقت. So people buy them، لذلك الناس بتشتريهم على أمل. hoping to معناها على أمل space them، على أمل إن هم إيه for more than they paid for them، بأغلى مما دفعوا فيها. يبقى أكيد هيبيعوها بقى. يبقى hoping to sell them، hoping to sell them. القطعة وما أدراك ما القطعة. قطعة لذيذة كده هتعجبكم، هي قصة فكاهية كده. تعالوا نقراها مع بعض ونطلع منها الكلمات الجديدة ونحاول إن احنا نحفظها يا شباب. Mr. Ahmed left his car outside his house one night as usual. الأستاذ أحمد ترك سيارته بالخارج منزله في ذات ليلة as usual كالمعتاد. When he came down، عندما نزل the next day morning، في صباح اليوم التالي to go to his office، لكي يذهب إلى مكتبه. he discovered، هو اكتشف that the car wasn't there، إن السيارة لا تكون هناك. he called the police، هو استدعى أو اتصل بالبوليس and told them، وأخبرهم. خلي بالك هيسألني them دي عايدة على إيه. what had happened، ما كان قد حصل. and they said، وهم قالوا that they would try to find the car، إن هم سوف يحاولوا أن يجدوا السيارة. when Mr. Ahmed came from his office، عندما الأستاذ أحمد عاد من مكتبه that evening، هذا المساء the car was back again، السيارة كانت رجعت مرة تانية in its usual place، في مكانها المعتاد in front of his house، أمام منزله. he examined it carefully، هو تفحصها جيدا. هنا examine بمعنى يتفحص. carefully and found، ووجد two cinema tickets، تذكرتان للسينما on one of the seats، على أحد المقاعد. and a letter، ووجد كمان خطاب which said، الذي كان يقول we are very sorry، نحن آسفون جدا. we took your car، نحن أخذنا سيارتك to carry a sick man، علشان نحمل رجل مريض to a hospital، إلى المستشفى. Mr. and Mrs. أحمد went to the cinema with the two tickets. الأستاذ أحمد وزوجته الأبلة أحمد، اللي هي مش أقصد يعني زوجته بتسمى المدام أحمد، يعني مدام أحمد went to the cinema. هم هناك في أغلب الأوقات بيقولوا مستر مثلا فلان
والمسز بتاعته او المدام بتاعته بيذكروا عليها اسمه برضه. went to the cinema، ذهبوا الى السينما with the two tickets، بالتذكرتين اللي هم ايه اللي الناس سابوهم على الكرسي. and enjoyed themselves very much، واستمتعوا كثيرا جدا. when they got home، عندما عادوا للبيت they found that، وجدوا the thieves، اللصوص had taken almost، أخذوا تقريبا everything they had in their flat، كل شيء هم بيمتلكوه في شقتهم. مسحوا الشقة من أولها لآخرها. تستاهل يا عم أحمد عشان سبت بيتك ورحت السينما. Mr. Ahmed used to leave his car in a garage near his office, outside his house in a hotel. أيوة outside his house، ده سؤال سهل طبعا، هو ساب عربيته أو في outside his house في أول سطر. When Mr. Ahmed discovered that his car was stolen، عندما الأستاذ أحمد اكتشف أن سيارته سرقت. خلي بالك was stolen التصريف الثالث من الفعل steal يسرق، stolen اللي هو سرقت يعني في المبني المجهول الماضي. he عمل ايه بقى؟ cried loudly، ولا called the police، ولا called his wife، ولا laughed happily؟ طبعا called the police أول ما اكتشف، اتصل بالبوليس. the underlined pronoun them refers to، الضمير them اللي احنا قلنا عليه ده بيشير إلى ايه؟ لا دي سهلة، دي بتشير للبوليس لأن هو أخبرهم، هو اتصل بالبوليس وأخبرهم، يبقى أخبر مين؟ the police، الشرطة. When did Mr. Ahmed discover the disappearance of his car؟ امتى اكتشف الأستاذ أحمد اختفاء سيارته؟ disappearance معناها اختفاء. هنقول طبعا تلاقي الإجابة موجودة في أول سطر تقريبا أو في تاني سطر. when عندما he came down، عندما نزل the next day اليوم التالي morning صباحا to go to his office he discovered اكتشف that the car wasn't there، إن السيارة لم تكن هناك. طيب why did the thieves leave the tickets to Mr. أحمد؟ ليه اللصوص تركوا التذاكر للأستاذ أحمد؟ حبا في المستر أحمد؟ لا طبعا، أمال إيه؟ علشان يقدروا إن هم يسرقوا بسهولة. to make it easy for them، لكي تجعل من السهل عليهم. to steal، لكي يسرقوا all the things in their flat، كل الأشياء اللي في شقتهم. steal all the things، خلي بالك ما ينفعش اقول steal the flat يسرق الشقة، ممكن اقول steal the things in their flat، لكن rob في عندنا verb اسمه rob يسطو على الشقة، rob the flat. why do you think، لماذا تعتقد would happen، what do you think، ماذا تعتقد would happen، كان من الممكن ان يحصل if Mr. أحمد، لو الأستاذ أحمد and his wife وزوجته didn't go to the cinema، ما سمعوش الكلام وراحوا السينما، ما كانوش هيتسرقوا او ما كانش اللصوص هيسرقوهم. يبقى the thieves، I think the thieves wouldn't steal the things in the flat، ما كانوش هيسرقوا الاشياء اللي موجودة في الشقة. طيب a space is something، السؤال اللي تشوز يا جماعة. a space is something you make، حاجة انت بتعملها when you are unhappy، لما بتكون مش سعيد about something، بتعمل ايه؟ أيوة شكوى، complaint بمعنى شكوى. A space is a long seat، هو مقعد طويل for two people or more. chair، carpet، bench، table. أيوة هو البنش اللي هو المقعد الطويل. The food was horrible. The word horrible here، كلمة horrible هنا is an antonym، هي مضاد of. يلا نفكر كده، لا مش spicy، نفكر في الجملة دي يا جماعة. أيوة tasty، لذيذ. خلي بالك الطعام كان فظيع يعني سيء، طعم وحش، يبقى أكيد عكسها هو كان طعمه لذيذ tasty. I had a good deal، أنا كان عندي اتفاق جيد at the market، في السوق yesterday امبارح. This means، هذا يعني that I bought something، إن أنا اشتريت شيء ما for a space price، for a careful price، a high price، a low price، a modern price. أيوة برافو عليكم، كل اللي جاوبوا low برافو عليهم. low بمعنى منخفض، سعر منخفض. طبعا هو good deal يعني اتفاق جيد، يبقى أكيد اشترى الحاجة دي بسعر منخفض. The prefix space is related to space، مرتبط بالفضاء. يلا نفكر كده يا شباب. أيوة astro اللي جاي منها astronaut اللي هو رائد الفضاء، تمام، هو مرتبط دايما بالفضاء. زياد succeeded in reaching his goal،
زياد نجح في الوصول إلى هدفه. This means هذا يعني that he spaced it إن هو إيه؟ أيوة achieved it أنجزه أو حققه. طيب سؤال الجرامر عندنا أول سؤال we haven't met أحمد وبعدين جايب لي yet the beginning of the holiday. نفكر في السؤال ده يا إخوانا. أيوة since برافو عليكم كل اللي جاوب since برافو عليهم. we haven't met أحمد لم نقابل أحمد منذ بداية الأجازة. خلي بالك since بيجي معاها دايما the beginning of حاجة الفلانية. ممكن since the beginning of the summer since the beginning of the school منذ بداية الدراسة. This is جايب لي كلمة bad فيلم I have ever watched شاهدته من قبل. ايوه برافو عليك سامع ناس بتقول هجيب هنا صيغه السوبرلاتيف اللي هي التفضيل العليا. دايما الاستراكشر ده I have ever زي التصريف الثالث من الفعل بيجي معاها صيغه السوبرلاتيف دايما. يبقى this is السوبرلاتيف من bad هو ايه؟ لا مش the baddest. ايوه the worst الاسوأ اسوأ فيلم رايته من قبل. I traveled to Paris space Christmas. طبعا هنا عندي ده عباره عن بنسميه احتفال من الاحتفالات. الاحتفالات عموما بتاخد ايه؟ ايوه برافو عليكم at Christmas. طب لو حطيت كلمة day هنا ايوه برافو عليكم كنت هقول on Christmas day. لو حطيت كلمة day كنت هقول on Christmas day. When does the bus to Suez لا ده سؤال سهل. leave مصدر علشان does موجودة في الجملة. I space وجايب لي travel to Cairo tomorrow everything is arranged. يلا نفكر في السؤال ده يا جماعة. متوقع جدا حاجة من الفيوتشر هتجيلنا ان شاء الله. تمام طالما في arranged هنا يبقى على طول هستخدم ال present continuous للتعبير عن المستقبل اللي هو I am traveling. لأن في arranged هنا طالما في ترتيب للمستقبل بستخدم المضارع المستمر. ممكن يجيب لي everything is prepared برضو خلي بالك prepared. أو ممكن يجيب لي I bought the tickets أنا اشتريت التذاكر. أو I packed my باجز انا جهزت الشنط بتاعتي. كل دي حاجات بتعبر عن ان انا اتخذت اجراء فعلي لتنفيذ المستقبل عشان كده استخدمت البريزنت كونتينيوس في الجمله دي. اخر سؤال عندنا هو سؤال الباراجراف من 110 كلمه عن a review of items that you have in your kitchen. هو ريفيو مراجعه نقديه للاشياء اللي موجوده في مطبخك. الباراجراف طبعا زي ما عارفين سايب لكم ان شاء الله اسفل هذا الفيديو فيديو شرح لازاي نكتب باراجراف كويس وازاي نجيب الفول مارك في الباراجراف وكل حاجه كل كبيره وصغيره عن الباراجرافات ان شاء الله هتلاقوها في الفيديو اسفل هذا الفيديو باذن الله في الديسكريبشن. يا ريت نطلع عليه وهتلاقوا مجموعه باراجرافات بقى بتاعه الترم الاول ان شاء الله هتعجبكم جدا. طبعا هنكتب على جنب كده الافكار بتاعتنا وبعد كده ننقل الافكار جمله جمله بطريقه صحيحه ما فيهاش اخطاء جرامر ولا فيها اخطاء في علامات الترقيم ولا يكون عندي اخطاء في السبيلنج. الثلاث حاجات دول مهمين جدا. وهسيب فراغ صغير في اول سطر كده زي اللي انا سايبه هنا. تمام. وفي عندي جملتين افتتاحيتين ينفعوا يتحطوا لاي باراجراف. تعالوا نشوف اول جمله فيهم. First of all اولا I think this topic is very important. أنا أعتقد إن هذا الموضوع مهم جدا. دي أول جملة افتتاحية ولاحظ إن أنا بدأت كل جملة بحرف كابيتال وختمتها بنقطة. In this paragraph في هذا الباراجراف I am going to write about أنا سأكتب عن وجايب لي بعد كلمة about هنا a review of items that I have in my kitchen اللي هو عنوان الايه الباراجراف بتاعي. بعد كلمه انا هكتب عن ريفيو مراجعه نقديه للايتمز ذات اي. خلي بالك هنا ذات يو اتحولت الى ذات اي يبقى ضمير الفاعل يو بنحوله لضمير الفاعل اي. ان يور صفه الملكيه يور حولناها لصفه الملكيه ماي. الحاجات دي سهله طبعا. تمام. kitchen our kitchen has modern items. الكيتشن بتاعنا فيه اشياء حديثه. we have an expensive kettle عندنا غلايه غاليه. حلو غلاية غالية. we use it بنستخدمها to get hot water عشان نحصل على مياه دافئة. it's useful إنها مفيدة. we also have a microwave عندنا أيضا microwave. it helps us cook food بتساعدنا في طهي الطعام very quickly. it's more useful إنها مفيدة أكثر فائدة than the kettle أكثر فائدة من الغلاية. it is also more expensive وهي أيضا أغلى منها. my dad bought us بابايا اشترى لنا an oven فرن last year. we use it to make the bread fresh بنستخدمه علشان نعمل عيش طازج.
It's less useful إنها أقل أهمية than the microwave. It's also less expensive وأيضا أقل ثمنا. We have also a big fridge. لدينا ثلاجة كبيرة. We use it to keep foods. نحافظ على الأطعمة and drinks والمشروبات cool باردة. It's the most useful item in our kitchen. إنها أكتر شيء مفيد في مطبخنا. It's the most expensive too. هي الأغلى أيضا. I think all the items. أعتقد أن كل الأشياء in my kitchen في الكيتشن بتاعي have their own importance. لها أهميتها الخاصة. And we can't do without them. ولا يمكننا الاستغناء عنهم. كده نكون خلصنا امتحاننا احبتي. اتمنى ان يكون الامتحان عجبكم. لو حاسين ان انتوا استفدتوا معانا يا ريت لايك للفيديو، دعم لينا ودعم للقناه. وتعالوا مع بعض يلا ندخل على الكويز بتاعنا. انا عارف ان في ناس كتيره مستنياه today's quiz، وهو عباره عن 3 اسئله تصويب ما بين القوسين. اسئله يعني كويسه نوعا ما. while we were sleeping the phone وجايب لي ring. He showed us 2 flats but we didn't like وجايب لي neither of them. Of the 2 girls I think علا is the وجايب لي beautiful. اتمنى ان شاء الله ان كل اصدقائنا اصدقاء القناة يوفقوا في الاجابة عن ال3 اسئلة. وما تنسوش كتابة الاسم والمنطقة اللي انتم منها، وانتظرونا في التكريم في الفيديو القادم بإذن الله. وحتى حينها اترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.